حنا في الطريق باش نجيبو شوية السلعة ديال الخدمة. بالنسبة للإخوان اللي كيسولوا على المهنة، غادي نشاركو معكم هاد الرحلة المهنة السلعة. إن شاء الله ديما نبقاو نشاركو الجديد مع الإخوان. والمقر ديال الناس اللي احترام والتقدير لهم اللي كنتعاملوا معاهم، اللي هو هذا. كنتمنى تسمع، اللهم بارك. خلي الرأي ديالك. بالنسبة للإخوان ديال مراكش راه عارفين هاد البلاصة، ولكن الإخوان اللي ما عارفينهاش خلي لي الرأي ديالك وقول لي اسميت هاد البلاصة. الحمد لله الناس جايين من كل بلاد. تحياتي للجميع. خويا الكواتشة اللي هما هادو غتشوفهم دابا، المقر ديال الكواتشة. مرحبا بكم معنا. الدخل ديال جامعتنا.